انت حتولد من وين؟ خير ربنا. خلص اخذته من خالي. اخذتيهم من القانون صح؟ هذا ابن خالة لمنار يا جماعة، قرايبة. على الجهتين رح تاخذين بالقانون صح؟ ال social media ما لها داعي تعرف قصتك وقصته. لا لا، قصة طويلة كثير ميكس، ما لانه شغلة بس، ما شغلة بس اولاد، صار كثير شغلات يعني. لا والله ماني طالبة ترند على حسابهم والله. يعني إيه، انتم عم بتشوفوا كلياتكم بربكم مو عندها الاولاد، مو عندها الاولاد، طب ليش هالتشهير بننوش؟ خيتو نحن من محبين ننوش، انا وجيشي من محبينا. ليش عم تحكي عليها هالحكي؟ ليش عم بتعمل فيها هيك؟ انا من محبين ريتشو. ليش عم تحكي هيك؟ عطاكي الاولاد وشايفه منار كل شيء وشفنا نحن كل شيء. بتجي بتفضحي، والله طلعت تقلي منار، تقلي عن جد يعني حرام هالشيء، والاولاد مو صاروا عندها. قلت لها ايه، حكيت له لميك صارت له هيك هيك القصه، طلع معها جوله وسالها ليه هيك عم تفضحي؟ شوفي انا بنصحك نصيحه وصح هالموضوع، تمام؟ انا بجوز انت عمرك 31 سنه، اكبر مني عمرا وافهم مني، بس انا وجهه نظري يعني انا كشاب عمري 25 سنه بعد مش شايف شيء بالدنيا، حلو؟ حلو حلو. قد ما يكون بني ادم، قد ما يكون، ولو حياتكم كانت الاثنين مبنيه على ال social media، الجمهور ما في داعي يعرف قصتكم. كفو. بالمرة. كفو. اول شغله خلصت القصه وأنا ما خلصتي القصة، ما عم تسكتي يا خيت، أنا ما بسبها، عيب، أنت بنت بلدي، ما خلصت، ما عم تسكتي، عم تحكي على الأقنعة اللي مخباي في بيته، عم تحكي على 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 زوجته، حرام عليكي، الظلم ظلمات. شلون اجوكي بأسوأ حال عم بتقولي للناس؟ مين شو شفتي أسوأ حال؟ فرجي، صوريا، حطيهم يعترفوا، ما كذابة أنت. ايه بحياتي ابدا. هلا انا عم ربي هالصبيه وما بدي شيء. صباح. قدرني انه ربيني. صح، ربيهم ودير بالك عليهم والله يخليك. روان ما تعرفي انت برجع ولاد عند امها بشكل خالص. حرارة لو وصل. ما كانش مبنية. شوفوا شوفوا ايش حلا، عن جد عن جد عن جد بيحكي كلام، عم بيقول لك لا تطلع خصوصيات. ما كانش مبنية على ال social media. ايه اسمعوا هون كمان، لا استنى، ما خلت شيء، ما خلت عليه. لك يقبرني قلبه يا ماما، قالي لي كفو، يقبرني قلبه، لك دعمه لإلي ووقفته جنبي هو واخوه بتسوى الدنيا وما فيها. هن ولادي. كبسوا لنا حبايبي شوي، كبسوا، ما في تكبيس، ما حدا عم يكبس. أنا عندي مكبسين، أنا عندي ناس وعندي مكبسين وعندي كل شيء، بدي شوي تفزعوا لي بال live يا جماعة. شو فيكن؟ وين البرنامج تبعاتكم؟ شغلوا لنا إياه.